صباح الخير عليكم. الصفحات اللي نشرت محاضر قديمة وحاجات قديمة باسمي، وكانت في مشاكل مع زوجتي قبل كده. أولا دي بتحريض من الدكتور محمد عاطف والعميد ياسر بغدادي والأستاذ محروس مهران، وهيتم اتخاذ إجراءات ضدهم فورا. وهشوف الناس دي مين اللي وراها. اولا الصفحات دي كلها مضروبه، معموله وهمي، مش باسماء حد. اللي هيقع منهم هيجرجر الكل. انا هذكر في المحضر اسم الدكتور محمد عاطف، واسم العميد ياسر البغدادي، واسم الاستاذ محروس مهران، وهجيب بقى الاستاذه سحر شعبان كمان بالمره عشان عضوة نقابه، وهجرجر ناس كتير قوي معاهم، ومن ضمنهم الاستاذ علاء فتحي العضو المنتدب. والجدع بقى منكم يسد عشان تنشروا حاجات خاصه بيا، يبقى معناها كده ان انتوا يا اما طلعت من القطاع القانوني يا اما جت من المحكمه، وانا هعرف مين اللي طلعها، والموضوع ده هيوصل لاعلى مستوى في الدوله. مش هسيبه، انا مش هسيبه عشان تتنشر حاجات باسمي وقله ادب دي. انا مش هسكت. وتحذير للدكتور محمد عاطف، ان ما لمتش الرجاله بتوعك دول انت رجلك هتيجي. وهبعت الكلام ده للوزير، وهبعته لكل الجهات والنقابه الاداريه وكل الجهات. انا مش هسكت، وهبعت فاكس لرئاسه الجمهوريه. وحذار يا دكتور محمد عاطف، ان ما عرفتش تلم الناس بتوعك انت حر. اول واحد هحطه انت، وانت عارف ان في خلافات بيني وبينك وفي قضايا، وهقول ان انت مسلطهم. انا ما هاخدش حد غيرك انت وقريبك الاستاذ ياسر البغدادي. فهمت ولا لا؟ الكلام ده للعلم، والكلام ده هيتنشر، وهبعته للنقابه الاداريه، وكل الحاجات دي انا هوصلها. والناس اللي بتشك ان انا ببعت للنقابه الاداريه وبيقل ادبهم، انا متواصل مع الضابط سياده العميد احمد حجازي، وطبعا كل حاجه بتوصل، وعندي ارقام الدنيا كلها. فحذار حذار حذار حذار. الحاجات دي لو ما اتلمتش هتتجرجروا كلكم. اولا انا عندي لينكات الصفحات خلاص جبتها، وطبعا مباحث الانترنت بتجيبها بالاي بي. مش هتغلب معاكم، هيجيبوكوا لو تحت الارض. الكلام ده انا بقوله اهو، مش هقوله تاني. سلام.